إخوتي الكرام، في آخر هذه المقولة أوصيكم بأمر. كان علماء الإسلام صحيح تجد أحدهم يتخصص في فن لكنه لا يهمل بقية الفنون، بقية العلوم، وكانوا يقولون خذ من كل شيء شيئا ومن شيء كل شيء. خذ من كل شيء شيئا، يعني من كل علم خذ شيئا، ثم انظر نفسك تميل إلى شيء من هذه الأشياء فتفنن فيها وتفرغ لها. خذ من كل شيء شيئا ومن شيء كل شيء. الذي ينظر مثلا رحمك الله، الذي ينظر مثلا إلى الحافظ ابن حجر يرى أنه ماذا يا إخوان؟ وش تخصصه؟ محدث بس، صحيح، محدث، مع أنه في ترجمته التي ساقها السخاوي رحمه الله تعالى تلميذه يذكر أنه حفظ القرآن وهو دون العاشرة، وأنه صلى بالناس التراويح بالقرآن في مكة في المسجد الحرام وهو ابن 12 سنة، وأنه حفظ الشاطبية قبل البلوغ، وقرأ على التنوخي، إبراهيم التنوخي قرأ بالسبع. ما حد يدري أنه حافظ ابن حجر قارئ، الناس تعرف أنه محدث. وفي زماننا الذي يقرأ الشاطبية يحفظ الشاطبية ويقرأ بمضمنها قارئ، أليس كذلك؟ وأنه حفظ الملحة للحريري، ملحة الإعراب، وهو دون العاشرة، وحفظ الألفية ورحل إلى اليمن إلى صنعاء ليقرأ الألفية وشرحها على صاحب القاموس المحيط الفيروزبادي، والناس ما تعرف أن الحافظ ابن حجر لغوي. وأنه حفظ المنهاج للنووي، واللي يحفظ المنهاج للنووي شافعي كبير، صح ولا لا؟ الناس تعرف أنه محدث فقط، لا تعرف أنه محدث وفقيه وقارئ ولغوي وأديب وأصولي، والذي يقرأ الفتح يعرف هذا، ومنطقي، يعني يذكر بعض الاصطلاحات المنطقية ما تدري وش يقول في الفتح. ينبغي على طالب العلم أن يكون هكذا، يكون موسوعي، يأخذ من كل علم شيئا. الله عز وجل انظروا لما ذكر أن العسل فيه شفاء ماذا قال قبل ذلك؟ قال وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون، ثم قال ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا، ثم ماذا قال؟ يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس. لو أكلت من شجرة واحدة، من ثمرة واحدة، لما كان عسلها بذاك القوة أو بذاك النفع، لكن لما أكلت من كل الثمرات وأعطتك خلاصة تلك الثمرات التي أكلتها، كان ذاك الشهد، ذاك العسل ما وصفه الله عز وجل، يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه، انظر قال مختلف ألوانه فيه شفاء للناس. كذا طالب العلم، عيب على طالب العلم أنه إذا سئل عن فن يقول لا أعرف فيه شيئا، هذا تقصير كبير. طالب العلم يأخذ من كل فن جزءا قليلا، المهم أنه يعرف هذا العلم، يتكلم عن أي شيء يدرس فيه ولو متنا واحدا، ثم يتخصص في علم يرى نفسه فيه. عيب على الفقيه أن يكون فقيها وهو لا يعرف تفسير آية مثلا، أو لا يعرف تصحيح حديث إذا مر عليه. عيب بالمحدث الذي يتكلم في الحديث إذا سئل عن مسألة فقهية لا يعرف يفتي فيها، صحيح أو لا؟ وكذلك المفسر، إذن ينبغي أن تكون جامعا لهذه الفنون ثم تتخصص في جانب. تريد أن تكون مفسرا جيد، لكن لا بد أن تلم بجانب من العربية، بالنحو، بالصرف، بلغة العرب، يكون عندك إلمام بالمصطلح، بعلم الحديث، بالفقه، فهمنا، بالتجويد، ثم تخصص بعد ذلك في التفسير مثلا. قل مثل ذلك في بقية التخصصات. لكننا نحن نجد في الدراسات الأكاديمية الآن الطالب يدرس في كلية واحدة ويتجه وجهة واحدة، فتجده مثلا يتجه إلى كلية الشريعة، يدرس الفقه والأصول، لكن إن سألته في علم الحديث لا يعرف شيئا، بل ربما لا يحفظ القرآن، بل ربما بعضهم يحمل الشهادات العليا وإذا قدم يصلي بالناس يلحن في قراءته. يوجد هذا، أظنه قصور. الذهبي، لو قيل لك الذهبي تصنفه من أي العلماء؟ من المحدثين، من المؤرخين، من المحدثين، صحيح؟ تعلمون أنه كان من كبار فقهاء الشافعية، نعم، كان من كبار علماء الشافعية، وكان من كبار تلامذة شيخ الإسلام، وكان من كبار القراء. لما رحل إلى مصر قرأ على واحد من مشايخه 40 ختمة بالإفراد بالعشر. مثل هذا لا يعتبر قارئا يا إخوان؟ يعتبر قارئا، لكن الناس يعدونه محدثا أو مؤرخا، صحيح؟ كانوا
أصحاب ماذا؟ تفنن، يأخذوا من كل فن من كل علم شيئا ثم يتخصص في جانب واحد. هكذا ينبغي أن يكون طالب العلم، هكذا ينبغي أن تكون. يقبح بك يا طالب العلم ألا تحفظ القرآن، يقبح بك يا طالب العلم أنك ما شاء الله تبارك الله تتكلم في فن من الفنون، من علوم المقاصد أو من علوم الوسائل، علوم الآلة، وأنت لا تحفظ كتاب الله عز وجل. هذا تقصير كبير، تقصير كبير. ويقبح بك أن تكون حافظا للقرآن وإذا سئلت عن مسألة في الطهارة لا تستطيع أن تفتي بها، وإذا سئلت عن مسألة في المعتقد لا تعرفه. فهمنا؟ إذن ينبغي أن تكون متفننا متنوعا في فنونك في علومك. فلا بد أن يكون عندك إلمام جيد في العقيدة، إلمام جيد بالفقه، بعلوم الوسائل، بعلوم الآلة كالنحو والصرف وعلم الأصول، التجويد وما إلى ذلك. ولا بأس أن يكون عند الإنسان إلمام بالقراءة ولو اطلاع. لا يشترط أن نكون كلنا قراء، كما أنه لا يشترط أن نكون كلنا محدثين وكلنا فقهاء، لكن يكون عندك أنس بهذا العلم، يكون عندك إلمام به. ولذلك أوصيكم إخوتي الكرام بشحذ الهمة في طلب العلم. وكما قلنا في أول كلامنا، الإنسان لا يشرف إلا بالعلم والتقوى، إلا بالعلم والعمل بهذا العلم. لا يشرف بالعلم وحده، يشرف بالعلم وبالعمل بهذا العلم، وإلا كان العلم وبالا على صاحبه. أو لا، العلم الذي لا ينفع صاحبه يكون وبالا عليه. وعالم بعلمه لم يعملا معذب من قبل عباد الوثن. أنا أعتذر إليكم يا إخوان أني أطلت عليكم كثيرا وحبستكم في هذا المكان هذه المدة الطويلة. أسأل الله عز وجل أن يكتب لكم صبركم علي وجلوسكم في هذا المسجد المبارك هذه الساعات، وأن يجعل كل لحظة وكل ثانية مرت عليكم في موازين حسناتكم. أسأل الله أن يتقبل منا ومنكم إنه جواد كريم. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.